السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل عرض ماندي نايت رو، عرض الجو هوم لعرض رويال رامبل. فهنخش في العرض وبنحلله، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك واعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ. افتتح العرض بيه سيس رولينز دخل علشان يقول التحديث عن حالته الصحية، وبدأ إشاعات تطلع في الأسبوع اللي فات إن ممكن هو يسيب البطولة بتاعته يديها لحد تاني، يعملوا مثلا بطولة يحددوا مين اللي هيكسب مثلا البطولة بتاعته. فحبينا نعرف مين من سيس رولينز نفسه هو هيعمل ايه. طلع واتكلم وقال ان انا لعبت الاسبوع اللي فات ضد جيندر مهال في مباراة على اللقب بتاعي، لكن اثناء المباراة اصبت الركبة بتاعتي، ورحت عملت اشعة وتابعت مع الدكاترة، وقالوا لي ان الاصابة طويلة وهتقعد من 3 اشهر ل4 اشهر. فطبعا الناس كلها كانت زعلانة في الجمهور علشان يدخل جونتر ويقاطع سيس رولينز هو وطبعا مع امبريوم. دخلوا وساب لودفيك كايزر وجوفان فينشي واقفين بره عند الحلبة، ودخل لوحده جونتر لسيس رولينز. سيس رولينز قال له خلاص انتوا جايين معايا، لو انتوا جايين تعملوا عبرة مني وتعملوا مني كمثال، خلصوا اللي انتوا جايين تعملوه وخلونا نخلص. لكن جونتر قال له مالكش دعوة بيهم، خليك مركز معايا، انا هما مش هيعملوا حاجة، انا جاي اتكلم معاك. اتكلم جونتر وقال ان سيس رولينز انا شفتك الاسبوع اللي فات وقلت ان انت خلاص البطل دوت هيقع، وانا عارف ان انت بطل قوي وبطل عظيم وبتدافع عن اللقب بتاعك كل اسبوع على قد ما تقدر، وده فعلا انا بحسك بطل عظيم زيي. وانا لما سمعت الاخبار بتاع ركبتك والاصابه، فدي كانت بالنسبه لي اخبار حزينه، وبالتالي انا حزين على اللي سمعته. فسيث رولينز قال له انت لو خلتني اكمل كلامي بس انت هتعطيني، انا فعلا الدكاتره قالوا لي كده، وممكن قالوا لي ان انا ممكن ملحقش راس المنيا، بس مهما حصل ومهما الدكاتره قالوا انا هحارب وهكمل في طريقي، وهروح راس المنيا وانا بطل وشايل البطوله بتاعتي عشان ادافع في راس المنيا عنها. فجونتر قال له انا بحب النقطه دي فيك، ان انت بتحارب مهما حصل في طريقك، ولكن انا هدخل الرويال رامبل وهفوز بالرويال رامبل، وهجيلك انت يا سيس علشان اخد منك اللقب بتاعك في راسلمانيا. فسيس رولينز قال له خلي بالك انت بتجري ورا مين. فجونتر رد عليه وقال له خلي بالك انت مين اللي بيجري وراك. وسابه بعد ما سلم عليه جونتر ومشي علشان يجي كوفي كينجستون وإكزيفير وودز يعتدوا على جيوفاني فينشي ولودفيك كايزر، علشان في مباراة بينهم هتبدأ بعدها على طول. بس كافتتاحية للعرض كان البرومو كويس من الاتنين، لكن ليه يعني مش فاهم ليه ان جونتر هو اللي دخل على سيس رولينز. المفروض اصلا سيس رولينز ماشي اصلا في عداوة مع سيم بانك، على العداوة دي راس المنيا، فليه دخلوا جونتر في الموضوع؟ ولو سيس رولينز فعلا هيفضل معاه اللقب، الاولى بيها ان هو يكون مع في العداوة بتاعته مع سي ام بانك، ليه جونتر يخش؟ ولو سيس رولينز مش هيكمل في العروض، فليه ندخل جونتر دلوقتي؟ فمش عارف بصراحة هما ليه دخلوا جونتر، ولا هما بيحطوا مثلا خيط هنا وخيط هنا وخيط هنا، بيسيبوا كذا خيط لكذا قصة، واحنا نتخيل بعد كده بقى يعني ايه اللي هيحصل. بس هنشوف يعني ايه اللي هيحصل في الرويال رامبل. ورحنا بعد كده للمباراة اللي بين ذا نيو داي ضد امبريوم، والمباراة ما اكتملتش لان الحكم عدى عليهم كلهم بره الحلبة، وكملوا برضو ضرب في بعض وراحوا خلف الجمهور لحد ما ذا نيو داي خدوا امبريوم ونطوا بيهم على الترابيزات. فيعني العداوة لسه مستمرة بينهم. بعد كده رحنا للقاء خلف الكواليس بين ذا جاجمنت داي. ريا ريبلي بتقول لي داميان بريست
انت رايح تعمل خناقة مع درو ماكنتاير، واحنا مش في وضع يسمح لنا ان احنا نروح نتخانق مع درو ماكنتاير دلوقتي. احنا عندنا دي اي واي، عايزين الالقاب بتاعتكم انت وفين بالر الاسبوع القادم، ومفروض تركزوا على حاجة زي كده. فدايما بريست قال لي ريا ريبلي انا هتولى مسؤولية درو ماكنتاير الليلة دي، وبالنسبة للدي اي واي احنا هنتولى امرهم الاسبوع القادم. لكن انا شايف ان انت اللي ماشية في حوالين الكواليس ومكبرة دماغك، علشان انت خلاص بقيتي على البوستر بتاع WWE 2K24 لعبة المصارعة طبعا. وطبعا سابها ومشي. وكمان هي قالت لفين بالر انت المفروض بدل ما انت عمال تضحك وتتريق تروح مع جيدي ماكدونا وتقف معاه في مباراة دومينيك ميستيريو. وانت بقالك فترة ما ظهرتش الجانب الشرس منك يا فين. ففين بالر قال لها خلاص مش انت عايزة الجانب الشرس هظهره. ورحنا بعد كده للقاء مع ايفي نايل قبل مباراتها ضد فالهالا. المذيعة بتسألها انت ايه اللي بتطمحي له من بعد المباراة دي. فردت بدلها ماكسين دوبري وقالت لي المذيعة فالهالا احنا بنحضر لها بقى لها اسبوع، وهنثبت لها دلوقتي ان احنا اقوى من اللي هي شوية الشغل اللي هي بتعمله يعني. ورحنا للمباراة بين فالهالا ضد ايفي نايل، وكانت مباراة سريعة فازت فيها ايفي نايل بالمباراة. ورحنا بعد كده خلف الكواليس لذا نيو داي. المذيعة بتسألهم ايه اخبار امبريوم بعد اللي حصل معاكم. فاكزيفير وودز قال لها امبريوم احنا مش هننساهم، واحنا معانا يعني لينا طار عندهم ان هم اصابوا كوفي كينغستون. فاحنا اكتر ناس واخدين القاب التاج تيم، ومش عارف كل الناس اللي في فرق تاج تيم بتتكلم على اساس ان هي افضل فريق او حاجه. لا احنا افضل فريق، وانتوا نسيتوا ان احنا معانا 12 لقب واعلى رقم ناس واخداه في القاب التاج تيم. كوفي كينغستون كمان قال ان جاي اوسو اتكلم ان دي هتكون سنته سنه 2024. فكوفي كينغستون قال كمان انا عايز 2024 تكون السنه بتاعتي، وبتحدى جوندر على اللقب بتاعه الاسبوع القادم. وشفنا خلف الكواليس وهم بيعملوا لقاء شفنا دامج كنترول بيمشوا كده من ورا المذيعة، فهم جايين من سماك داون. بعد كده نروح للحلبة، نايا جاكس تدخل وتتكلم وتقول ريا ريبلي أول مباراة تلعبني فيها غلبتها وسحقتها باستحقاق وبسرعة. كانت مباراة سكواش. وبرضو بيكي لينش في المباراة اللي احنا لعبناها برضو كانت مباراة سكواش. فهما الاتنين يعني عارفين ان هما مش هيقدروا يغلبوني، فبالتالي بدأوا ان هما يروحوا لبعض علشان عايزين يلعبوا بعض في راسلمانيا. فباكي لينش تدخل وتقاطع نايا جاكس وتقول لها مبروك يا نايا انت كسبتيني المباراة، وده يخليكي فعلا تقعدي تتكلمي عن الموضوع ده لمدة 5 سنين قدام. انت مش عارفة ايه اللي بيقولوه المصارعين في الروستر، كلهم مش بيحبوكي، وفي الرويال رامبل كلهم هيكونوا عايزين يخرجوكي من الرويال رامبل. فبرضه تقاطعهم بايلي وتدخل وتقول لهم انتوا الاتنين بتتكلموا على رويال رامبل وكل واحدة عايزة تحقق الحلم بتاعها، لكن كل ده مش هيحصل، انا اللي هفوز بالرويال رامبل. وراح جايه ضرباها باكي لينش، ونايا جاكس بدأت تضرب في باكي لينش والتلاتة بدأوا يضربوا في بعض لحد ما خرجت باكي لينش، ونايا جاكس ضربت بيلي وقفت في الحلبة. فالعداوة يعني شغالة ما بينهم. فحلو يعني الحماس للرويال رامبل النسائية بيحاولوا يحمسوا الناس ليها واللي ممكن يحصل فيها. ورحنا خلف الكواليس لباكي لينش ماشية قابلتها ريا ريبلي وقالت لها انت المفروض تشوفي لك منافس تاني. ورحنا لمباراة بين زاميز ضد دومينيك ميستيريو، طبعا داخل مع دومينيك جيدي ماكدونا وفين بالر. لعبوا المباراة كانت مباراة كويسة، لكن شفنا مساعدة من جيدي ماكدونا ان هو يرخم الحكم ويخلي فين بالر يضرب زاميز علشان دومينيك ميستيريو يعمل الفروج سبلاش ويثبت زاميز ويفوز بالمباراة. ويطلع فين بالر بعد ما دومينيك فاز
يضرب في ذا ميز علشان يوري ريا ريبلي الجانب الشرس منه، فيدخل فريق دي اي واي عشان يلحق ذا ميز ويبداوا يضربوا في ذا جاجمنت داي، فيقوم ذا ميز ويعمل سكال كراشن فينالي على جي دي ماكدونا. بعد كده نروح خلف الكواليس للقاء مع داميان بريست. يقول في الأول إني بحب أبارك لدومينيك ميستيريو على الفوز بالمباراة الليلة دي، هو عمل اللي كان مطلوب منه زي ما أنا توقعت. وبالنسبة لدرو ماكنتاير، درو أنت عمال بتتكلم وتقول إن أنت كنت قائد الشركة في الفترة بتاع الوباء، والفترة دي أصلا كان كل المصارعين حالتهم تعبانة، فبالتالي أنت كنت يعتبر واحد من أفضل المصارعين اللي كان حالتهم أصلا في الضياع. لكن لما المصارعين رجعوا تاني وبقوا في حالتهم الصحية 100%، أنت دلوقتي مش قادر تغلب سيس رولينز، مش قادر تغلب جونتر، وخسرت من رومان رينز. فما تتكلمش كتير عن الفترة اللي أنت كنت فيها بطل. جاله ارتروس وهو بيكلم، قال له خد نصيبك من الفلوس من بيع التيشيرتات. داميان بريست قال له بلاش الليله دي، سيبني لوحدي الليله دي لان انا النهارده جد ومش ناقص الهزار بتاعك. وشفنا برومو من بيج برونسون ريد اتكلم وقال جاي اوسو، انت بتقول ان السنه 2024 هتكون السنه بتاعتك وانت عايز تكون بطل عالم. انا قلت الاسبوع اللي فات ان انا هكون بطل عالم، فانت بالتالي طريقك بيتعارض مع طريقي، فهنضطر ان احنا نقابل بعض علشان اخلص منك واخلي طريقي سالك يعني. فهقابلك في مباراة الاسبوع القادم. رحنا بعد كده لمباراة بين تشاد جيبل ضد ايفار من ذا فايكنج ريدرز. يلعبوا مباراة كويسة جدا، شفنا فيها تدخل من فالهالا لمساعدة ايفار علشان تلخم تشاد جيبل ويفوز في النهاية ايفار بالمباراة. ونروح بعد كده للقاء وجه الوجه بين سي ام بانك وكودي رودز. دخل الاول كودي رودز وبعد كده دخل بعديه سي ام بانك. الاتنين بدأوا يقفوا قصاد بعض في الحلبة. كودي رودز قال لي سي ام بانك انت عايز تتكلم عن ايه؟ سي ام بانك قال له انا عايز اتكلم عن ذا امريكان دريم داستي رودز والدك. فقال له انا مش عارف انا قلت ده ولا لا قبل كده، بس اعتقد ان محدش يعرف القصة اللي هحكيها دلوقتي. داستي رودز اتصل بيا في 2007 وقال لي انا عايزك تخلي بالك من ابني لان انا هبعته يبقى مصارع محترف. فانا قلت له تمام، ما عنديش مشكلة طبعا، لان محدش يقدر يقول لي داستي رودز لا، فبالتالي قلت له تمام ووافقت. لكن انا كنت في الفترة دي مشغول ومش فاضي ان انا اتابعك، لاني اصلا انا كنت عارف ان انت يعني عندك موهبة كبيرة ومش محتاج مساعدة من حد. لكن انا كنت شايل هم حاجة واحدة، ان انت هتيجي كل اللي هيبص لك هيقول ان انت ابن داستي رودز وهتفضل مستخبي في ظلال والدك. فده كان عائق كبير ليك وعقبة، وانا كنت عارف ان انت هتلاقي الموضوع صعب بسبب الموضوع ده. فانا كنت عايز ان انت تنجح، وانا حتى عملت اللي انا اقدر اعمله معاك. لكن انا شايفك دلوقتي ان انت قدرت تتخطى على الخطوة دي وبقيت نجم كبير بعيد عن داستي رودز. لكن انت ما سمعتش معظم كلام داستي رودز، لاني اللي داستي رودز قاله انا عملته اكتر منك، فبالتالي انا داستي رودز اكتر منك. رد عليه كودي رودز وقال له انت قلت اللي عندك، خلينا نتكلم انا على اللي انا عايز اقوله. خلينا نتكلم عن ذا باي بامب، طبعا الحوار الشهير اللي عمله سي ام بانك زمان لما ساب الدبليو دبليو اي. اتكلم كودي رودز وقال انت عملت الباي بامب وكل المصارعين كانوا بيبصوا للكلام اللي انت قلته، وان ده كان هو مصدر الالهام بتاعهم، وده كان مصدر الهام لي انا كمان شخصيا. لكن انت بعد الباي بامب سبت الشركة ومشيت، وبالتالي هديت كل اللي انت قلته.
حتى ما سلمتش الشمعة لمصارع تاني، انت رميت الشمعة خالص. لكن تخيل مين اللي خد الشمعة وجابها من الأرض؟ كنت أنا اللي خدت الشمعة دي وعملت بالكلام اللي انت قلته أكتر منك شخصيا. فأنا سي ام بانك أكتر منك انت شخصيا. فسي ام بانك قال له أنا قلت لك قصة والدك لأني عارف إن أنا وعدته إني هعتني بيك، لكن يوم السبت الجاي للأسف مش هقدر أوفي بوعدي، لأني هخش الرويال رامبل وأنا بدور عليك أنت علشان أرميك، لأنك عقبة في طريقي للوصول للمين ايفنت لراس المنيا. فكودي رودز قال له أنت هتدور عليا، أنا هكمل قصتي مهما كانت أهدافك وطموحاتك، أنا هكمل القصة بتاعتي. والاتنين بدأوا يقفوا قصاد بعض، وكودي رودز كان سايب الحلبة وماشي علشان يزق سي ام بانك بكتفه، وسي ام بانك يشد كودي رودز ويقف وش الوش فعلا، ويعني الحماس ألف بصراحة. فأنا متحمس أشوف مين فيهم اللي هينجح في قصته وهيكملها، سي ام بانك ولا كودي رودز. ده اللي هنشوفه في الرويال رامبل. وسابوا الاتنين الحلبة ونزلوا قصاد بعض، وانتهى السيجمنت على كده. بصراحة البرومو كان ممتاز بينهم هما الاتنين، يعني عملوا روعة بصراحة وعملوا عظمة. أصلا سي ام بانك لوحده يعني أسطورة على المايك، لكن كودي رودز كمان يعني قدر إن هو يجاريه. فبرومو عجبني جدا بصراحة، وحمسوني أكتر ما أنا متحمس للرويال رامبل. وزي ما قلت إن سي ام بانك كان راح قبل كده ويتكلم مع سيس رولينز، دلوقتي بيتكلم مع كودي رودز. فلسه الموضوع مش باين له الموضوع رايح على فين. يعني إصابة سيس فعلا هتبعده عن راس المنيا ولا لأ؟ كل ده هنعرفه في الأسابيع القادمة. بعد كده رحنا لمباراة بين إندي هارتويل وكانديس ليراي ضد شينا بيزلر وزوي ستارك، وكان واقف جانب الحلبة بطلات التاج تيم كاتانا تشانس وكايدن كارتر. وشفنا برضو والمباراة بتتلعب ان بايبر نيفن وتشيلسي جرين بيتابعوا المباراة من خلف الكواليس. كانت مباراة سريعة قعدت حوالي 3 دقايق، فاز فيها زوي ستارك و شينا بيزلر علشان يطلعوا البطلات بتوع التكتيم كاتانا تشانس وكايدن كارتر دي الحلبة، ويقفوا قدام زوي ستارك وشينا بيزلر علشان يجي من وراهم ذا كابوكي ووريرز كاري سين واسكا، ومعاهم داكوتا كاي يضربوا البطلات كاتانا تشانس وكايدن كارتر. وطبعا لان في مباراة بينهم على القاب التكتيم في عرض سماك داون القادم. بعد كده نروح للقاء مع درو ماكنتاير اللي المذيعة بتسأله اولا حابة ان انا اسألك قبل ما اتكلم على دايمن بريست، هل عندك اضافة للي قاله سي ام بانك وكودي رودز؟ رد عليها درو ماكنتاير وقال لها ان سي ام بانك وكودي رودز انا اتكلمت مع كل واحد وش الوش معاهم، فمش محتاج اتكلم عنهم تاني، لكن هم عمالين بيقولوا ان هم عايزين يفوزوا بالرويال رامبل ويتصدروا المين ايفنت لراس المنيا. هم بيعملوا الحاجة اللي انا اصلا عملتها قبل كده، ومش محتاج ان انا اتكلم عنهم. لكن انا عايز اتكلم عن داميان بريست. داميان بيقول اني كنت في اثناء الوباء انا البطل، ولان كان كل اللي حواليا يعتبر مصارعين مش في اقوى حالاتهم. لو انت فاكر يا داميان كان ساعتها في بروك ليزنر وجولدبرج، وانا حاربت في الفترة دي وكنت فعلا استحق ان انا اكون في المكانة دي. انت ممكن تتكلم وتقول ان انت عايز تعمل كاشين وتبقى بطل، لكن انا شايف ان انت لسه ما وصلتش للمرحلة بتاع البطل اللي هو يستحق اللي يستحق الناس ان هي تشوفه. ممكن تتكلم كتير عن بطولات، لكن اوعى تنسى اني انا المختار هنا. بعد كده رحنا خلف الكواليس لدامج كنترول ماشين عشان يجي لهم ادم بيرس يقول لهم انا طلبتك انت يا بيلي تيجي لي ماندي نايت رو علشان نتفق ايه اللي هيحصل في الرويال رامبل، لكن انا ما طلبتش انكم كلكم تيجوا وتبهدلوا العرض كده وتتدخلوا في المباريات. فبيلي قالت له كده كده الكابوكي ووريرز هيلعبوا على التاك تيم للسيدات في سماك داون القادم وهيفوزوا بالمباراة دي، فبالتالي هنقدر ان احنا نيجي هنا براحتنا وهتشوفنا هنا كتير. ولو انت عندك مشكلة روح اتكلم مع نيك ألدس. وجولهم ناتاليا وتيجن نوكس.
يقولوا لهم انتوا بتعملوا ايه هنا، ده مش مكانكم. فادم بيرس قال لهم خلاص انا هتكلم معاهم. وبعد كده يمشي ادم بيرس يلاقي في وشه اندس شير وجندر مهال. يقول جندر مهال لي ادم بيرس انا عايز اشوف خطط ادم بيرس ايه لذا مودرن داي مهراجا. انا الشخص اللي وقفت ضد ذا روك، وانا الشخص اللي اصبت البطل بتاع العرض بتاعك، فعايز اشوف خططك ليا المستقبل، في المستقبل هتكون ايه. فقال له خلاص قابلني في المكتب بتاعي. واتحددت مباريات للاسبوع القادم. بيج برونسون ريد هيلاعب جاي اوسو. كوفي كينجستون هيلاعب جونتر على لقب القارات. ومباراة على ألقاب التاج تيم بين ذا جادجمنت داي الأبطال ضد دي اي واي. بعد كده نروح للمين ايفنت، مباراة بين درو ماكنتاير ضد داميان بريست. يلعبوا مباراة ممتازة بصراحة، استمتعت بيها جدا وعملوا مباراة عظيمة. شفنا أثناء المباراة دخول من ارتروث بيقول لي داميان بريست نصيبك من بيع التيشيرتات. جاله برضو تاني، فداميان بريست قال له ابعد عني دلوقتي وسيبني. فارتروس قال له اه انت عايزني احطهم لك في الشنطه بتاعتك، شنطه حقيبه الماني ان ذا بانك. راح يفتح الشنطه ما اتفتحتش معاه. فراح تاني يقول لي داميان بريست الباسورد بتاع الشنطه ايه، انت نسيت تقوله لي، علشان درو ماكنتاير يشوفه ويلخم الحكم، علشان دايمين بريست يضرب درو ماكنتاير ويعمل تثبيت، لكن الحكم ملخوم مع ارتروث، فبالتالي ما يعدش. ودايمين بريست بيثبت. فدايمين بريست يروح لارتروث ويقول له انت بتعمل ايه هنا، انا قلت لك ما تجيش وتقرب مني الليله دي. وزق ارتروث بره الحلبه علشان يفاجئ بكليمور من درو ماكنتاير ويعمل تثبيت ويفوز درو ماكنتاير بالمباراة. فبالتالي كلف ارتروس داميان بريست المباراة ويكلفه الفوز ضد درو ماكنتاير. فهنشوف في الأسابيع القادمة ايه اللي هيحصل من داميان بريست وذا جادجمنت داي تجاه ارتروث. وده طبعا عرض على كده. عرض كان كويس عجبني، كان فيه كذا برومو عجبني، وكان فيه كذا مباراة عجبتني. طبعا مباراة المين ايفنت كانت ممتازة، والبروموهين بتوع سين بانك وكودي رودز، وبرضه برومو الافتتاح بتاع سيس رولينز ضد جونتر كان ممتاز برضه. فعرض كان كويس عجبني. فتقييمي العرض الرو هو 8/10. انتظروا حلقة توقعات رويال رامبل يوم الخميس القادم الساعة 7 مساء بتوقيت القاهرة. وبس ده كان كل اللي عندي لفيديو النهاردة. اشترك في القناة لو مش مشترك واعمل لايك للفيديو. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.